تحياتي مايسترو دي جي الخاص بشركة العراقة للسفر والسياحة ليث الحسني. تغيب الروح بغيابك ورد لك، بساتين بوسط قلبي ورد لك، غيب شقد تريد تغيب ورد لك، لأن أنت النفس والروح بيه. سميتك ورد والريح تلعب بيك، وسميتك أيامي وعمري وسنيني، وسميتك نسيم يداوي كل مجروح، وسميتك علاجي وانت تشفيني، وسميتك محبة وعاطفة وأشواق، وسميتك نظر يا أحلى من عيني، وسميتك الغالي الأغلى من الروح، وسميتك الروح وهذا يكفيني، وسميتك حبيبي وهاي تسوى الكون. خلني نشوف انت شو تسميني. إذا جتك رسالة وبيها موت عليك، يعني المرسل آني وداعة عيونك، وإذا جتك رسالة بلايا عنوان، يعني احتار شكتب واعرف شلونك، وإذا جالك message بس كلش صغيرون، يعني القلم يعجز يوصف عيونك، وإذا بعض الرسائل بيها مفقود، إذن مفقود عقلي وصرت مجنونك. بعد شو تريد أوصفك من أراسل بيك، إذا أهل الوصف حاروا يوصفونك.